السلام عليكم، كيف الحال؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير. المهم اليوم كان مقرر واحد الموضوع اخر عنده علاقة بالمدرسة وداك الشيء، فاذا بي كتوصلني هاد la commande هادي. ما عندكم ديروا هاد المعلومات باش ما نكذبش، ما عرفتش شنو هي، واش وقيله ديال يا style ولا شي حاجة يا style. المهم انا متاكداش، مع كنكون جالسة كيحوفوا عليا جنوني كنبدا ن commander، غالبا يا style. غير انا م commandé بزاف ديال les produits وهذا الشيء اللي وصلني قليل. انا نشوف ياك ما تقسمات ولا شي حاجة. انا حليتها قدامكم، بغيت نكتشف انا وياكم الملحة باش نتقلوا. هذه كاع ما ترميوها، استعملوها لرجليكم ولا شي حاجة اخرى. هنا شنو هي؟ ثم الملح، ثم ويلي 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 كتخوى. طبعا يلا مشطبه ومجفه، ما عليناش. جففت البارح ماشي اليوم. جا هاد الشيء هذا ما فيهش الصراحة ما يقلب. انا غنحل ما جاي نتسنى، ما جاي نتسنى نشوف شنو هاد الشيء هذا. بزاف غنعاود نحل. غتكون هذه غتكون يا style والله اعلم، وغيكونوا قسموا ليا، حيت هما قسموا ليا la commande على ثلاثة. معلومات على الماشي كده بين ما نحل. هادو صيفط ليهم الا كانوا هما باش نتاكد. كاين المعلومات اللي والو ضرني راسي بغيت. ها ويلي ها ويلي، واخا تكونوا يا produits ديال style. هي بانت ليا. هادوك les produits ديال كوريا، les produits cosmétiques ديال كوريا. طلبت بزاف ديال الحوايج الصراحة. طلبت double cleansing، داك الغسيل المزدوج، طلبت واحد l'écran، طلبت écran stick ديك اللي كدهن بها بحال هكا باش كتجددها، طلبت واحد النياسيناميد ديالهم زوين بزاف، وطلبت بزاف ديال الحوايج. ولكن طلبت هذا الشيء في الاخر ديال شهر 7، يعني تقريبا دابا طالعه في شهرين. الصراحة كيتعطلوا بزاف، ولكن عندهم بزاف د الحوايج زوينين. كنت بغيت ندخل معاهم داك ال programme ديال المؤثرين، ولكن ملي دخلوا قالوا لي باقي ما مقبولاش، ضربي شي شهرين ولا شناهي. ما عليناش، استفدت من شي نقاط ومن شي لعيبات، وخدت les produits رخاص الصراحة، بحال نقول النص ديال الثمن ديال هنا. هاد الشيء ما شنو انا غنشوف، ما عقلتش commandيت هادي وقيله، بلاتي نشوف. وهادي هادشي كيبان صغيور ماشي بحال. وها هي la facture باش ما تقولوش زعما راه وصلني داكشي فابور ولا شي حاجة، واني نظري ضعيف. ها هو داكشي كاتبينو، ها هو من كلشي مكتوب هنايا. ها هي la facture، ها هو الخلاص، ها هو كلشي. دابا اللي فهمت وصلوني غير ثلاثة ديال les produits وباقيين شي ستة واقيلا ولا ما وصلوش. نكتشفوا هادشي هذا. oil control، قال لك mattifying sun stick، هي هذه اللي كندوي لكم عليها. هذه écran، وهذه اكثر حاجة كنت باغية نجربها. صغيرة الصراحة ماشي بحال الصوره. ها يدي، ها الحجم ديالها باش تاخذوا فكره. ها يدي، ها الحجم ديالها، صغيرة بزاف. تيشكروها الناس ولكن ما عرفتش شنو. نفتحوها، انا كنحل كلشي قدامكم، كنكتشف معكم. ها الشكل ديالها، وكتبدا كتخدم بحال هكا باش نجرب. انا يلاه داخله دابا، ما دايرة لا مكياج، لو انا ما دايرهش المكياج. كتبدا كتخدم بها بهذه الطريقة ولا كتبداي تستخدمي بها. الصراحة مزيانه حتى للرجال، كتمشي بها بهذه الطريقه. زوين من الملمس ديالها الصراحه. الريحة ما فيهاش، ريحتها محايدة الصراحه، زوينة زعما pratique، ولكن واش efficace ولا لا؟ غنرد عليكم الخبر من هنا لواحد جوج سيمانات ولا شنو. مزيان دابا الشميشه باقية سخونه، وغادي نقول لكم. غير هي pratique، يعني مثلا تكوني دايرة الماكياج ولا شي حاجة زوينه، كتبقى ميدمه في الوجه. باش تشوف المراية هي حدايا، زوينة والله الا زوينه، وكتعطي احساس جميل. الثمن ما عقلتش، الا بغيتو التفاصيل قولوها ليا، وتنسالي les produits كاملين ونتقاسم معكم، نحط كل حاجة الصورة ديالها كي دايرة وشنو. هذه écran تيشكروها بزاف، la peau ديالي mixte à grasse sensible. هذه حتى هي écran. خدت انا هادشي زعما كان عندي داك الخيال، عندي شوية مهريع، قلت راه غادي يصيفطوا ليا هادشي بكري في الصيف ونخدم به. لما ما صيفطوش وليت خدمت بهذيك الاخرى اللي تقاسمت معكم في des vidéos سابقين، وليت خدمت ب la gamme ديال ميفيك و la gamme ديال ريفوكس. صراحة زوينين. هذيك اللي تقاسمت معكم في الفيديو السابقة على les produits اللي كنستعملوا la routine ديالي، زوين هذاك الشيء الصراحة واعر. ملي غيوصلني هذا الشيء كله غنوقف هذاك الشيء ونخدم هادو ونشوفوا الفرق. هذه زوينه، هذه كبيره، هي تيهضر عليها كلشي دابا. ها هي ولا ها هي. المهم اللي قاري الكورية يوتشونغ واتشوانا يوتشونغ بواتشو يونغورو زائد 50، هي اللي فهمت. كبيرة هذه زوينه. نشوفوا نفتحوها، مسدوده. هادشي راه ماشي collab ولا شي حاجه، راه من عندي. نحلوها بحال هكا صغيرين. انا في les produits cosmétiques ما فيهاش الريحة الصراحه. نديرها في يدي، زوينة زوينه. في اليد دغيا كتدخل، في الوجه انا déjà درت الاخرى، ولكن نشوف حيت انا المشكل اللي عندي هو ما تيدخلوش ليا les écrans بالزربه، واخا ما كنديرش le fond de teint. زوينة غزاله. عرفتي الملمس ديالها؟ والله حتى زوين، والله ما كنكذب عليكم، حيت انا ما عندي حتى استفاده، زعما راه مخلصة كلشي من جيبي. والله حتى زوينه، دغيا كتدخل كملمس. الريحة ما فيهاش، انا عندي حساسية من الروايح، ولكن كملمس زوينه، لان الازمة اللي عندنا تيدخلوش ليا les écrans. دابا هادي وهادي حبيتهم كملمس، حبيتهم على جوج الحوايج. هذه بعدا حجما وثمنا حبيتهم كاملين، دي 100 وشي حاجة ودي 100 وشي حاجه. هنا غتلقاوهم ب 200، 250. انا حيت خدت من عندهم نيشان. كثمن زوين، كحجم هذه زوينه، هذه تحمد الله واخا بركه. الصراحة مزيانه مزيانه، ناس معقولين جاوك من الاخر كيقول لك ها الحجم اللي كاين. كملمس وقيله من اجمل واقيات الشمس ولا les produits اللي استعملت. انا كيعجبوني هاد les produits اللي كتكون la texture بحال هكا ديال ديك ها وتمشي تبعك وتخلي لك لحمك رطاب، كتعجبني. تاريخ بلاتي شي حنيني وحنا 2028، يعني مزيانه. وهذه شنو بقى ما بقيتش كنشوف هذه، ما عرفتش التاريخ فينا، ومتى هو مزيان. بقى لنا هاد ال produit الاخر، نشوفوا شنو هو. الا ما خفت نكذب، واحد ديال، لا لا، كنسحبوا ديال contour des yeux. لا، هذا ماسكارا. هذا واحد السيروم قال لك مزيان للعينين، مزيان للشفار. مغلفين ومازال راه ماشي غتغلاف تغلاف نيت الصراحه. قال لك اسيدي ويا لالا هادشي تيطول الشفار وما تتبانش، transparente ولا un mascara transparent. قال لك مزيان، مزيانه، ومع المدة كطول الشفران وتتحافظ عليهم وداك الشيء. حنا غادي نجربوا. ها الحجم ديالها. الثمن كان يمكن شي 60 درهم ولا شنو. غنعاود ن vérifier داك الشيء ونحط لكم فيديو اخرى. تيوصلوني كاع les produits. قلبتها، ما واش قلبت ولا ما قلبتهاش ولا ما عرفتش هادشي شنو هو كيداير. هاد الراس كله دابا عراس. ها هي هنا، الشكل ديالها مخيف، والله الا مخيفه، ولكن ملي كدير، عمرني ما درت الماكياج ولا شي حاجة قدام الكاميرا. هذه ما عرفتش الصراحه، حديده هذه، والله الا حديده في الشكل. هذه ما فهمتش فيها والو. غيبان لكم بديت من هنا لواحد 15 يوم ولا 20 يوم كندير ها وشفاري كيطيروا العجاج، عرفوا راه هاد التخربيقه هي اللي جابت نتيجه، sinon عرفوا راه تخربيق. ولكن ce qui est bizarre زعما ان هادي بحال الحديد. شوفوا واش بانت لكم مزيان، والله بحال الحديد. المهم انا ما فهمت فيها والو. غنتسناو les produits الاخرين يجيو ان شاء الله، واكيد غادي نتقاسمهم معاكم. غنخلي لكم واحد الكود هنا الفوق، يا ربي ما ننساش، ديال حيت انا كنسى، ديال ياستيل. اللي بغى يتقدى غادي نقصوا لكم، غتلقاو يا اما 10% ناقصه يا اما 15% ناقصه. المهم شي حاجة بصحتكم وبراحتكم، باش تكون انا غادي نجمع نقاط وانتم غادي نقصوا لكم من الاثمنه ديال التقديه. غير اللي بغيت نقول لكم، اهم حاجة هما بالزوينين، الا مثلا عطيتيهم les coordonnées ديالك وداكشي تيقتلوك، كيهريوك بالجديد وتيشرحوا لك كل حاجة على حقها وطريقها، ولكن تيخصك الصبر. يعني la commande ديالك تقدر تمشي لك من شهر ونص حتى لشهرين حتى لكثر. اذا مثلا بغيتي تصيفط، اما يكون عندك les produits ديالك محطوطين، اما تكون déjà انت مثلا موجد هادشي وت commander للجايين، sinon تكون عندك شي gamme اخرى كتعاون بها، كت alterner بها. ما تعولش على هادو تبقى شي مربعين يديكم وكتسناو في هادو ديال ياستيل، لا كياخذوا الوقت بزاف. كنتمنى ما نكونش طولت. اويلي على 9 دقائق. السلام عليكم.